مثل ما خبرتكم انه رايح محل فيه طيور وهيك، وجينا على الحديقة العامة تبعت برج اللي بنص ال center. الحديقة شكلها كثير حلو بجنن، تمام، خريف على صيفية على مطر على المهم الاجواء كثير حلوة، التصاميم فيها كثير كثير رائعة وكثير بتجنن، تصاميم يعني شيء ولا اجمل من هيك. هنا العشاق فيهم يقعدوا، يعني منظر كثير حلو اخواتي. شوف شوف على المناظر، تصاميم سبحان الله، شيء ولا اجمل من هيك. الاجواء بتجنن. ذهبوا الاطفال الى الحديقة، يا سلام. شوفوا اخوات، شوفوا على المنظر. هي نص شوفوا على المنظر هيك. اخواتي اعطوني رايكم، اعطوني رايكم بهالمناظر الحلوة. ليكن نوارس هونيك مستنيين. شيء ولا اجمل من هيك اخواتي.